مساء النور، مساء الورد، مساء الياسمين. اش اخباركم؟ كي دايرين؟ تحياتي مدريدي من الناس ديال اسفي، تحياتي الناس ديال اسفي. ياسير بارك الله فيك اخويا، الله يعطيك الصحة، بارك الله فيك. هادي هي ديالتي انا. اوبلا مدريدي رشيد، شكرا اخويا بارك الله فيك. تنحيد الصبر ديالتي وكوك استخدت قاشري. اخباركم كي دايرين؟ كلشي بخير؟ عومي مع راسك. لا خويا ما يعوم، كاين البرد هنا شوية، ما كاين الناس كيعوموا، ولكن هنا معروف بال surf، كيجيو الناس ديال ال surf. محمد لا يخطيك اخويا، الله يعطيك الصحة، بارك الله فيك، الله يكبر بك. داك رجل لا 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 يعني ما كيعجبني هنايا البحر تاع سيدي كاوكي تقريبا دابا واش شي 10 سنين هادي ما جيت ليه، مده طويلة، ولكن رائع صراحة. كيجيو ليه الناس ديال ال surf، الحجر بزاف. هنا كاين فيه الحجر زوين، ولكن زوين. oh my God بارك الله فيك خويا ابراهيم، الله يكبر بك. فوزيه لا يخطيك، بارك الله فيك حبيبه، شكرا. كما ديما كنقول لكم راني كنحاول ديما نتقاسم معكم البلايص اللي كنمشي ليهم، كنوريكم جمال بلادنا. تحياتي ليك من الرباط، تحية لخويا سعيد والناس ديال الرباط، تحياتي لكم كاملين. راحة النفس امتياز لا يعلى على البحر. اكيد اخويا محمد، ما كيعجبني البحر، وانتم راكم عارفين انا parce que انا عايشه في مراكش، حنا محرومين من البحر، ولكن كيعجبني بزاف نجي لي. attends حتى انا غير هادي هنايا، حيت انا هنا كيعجبني هاد البحر بال coquillages. عقل ديك الساعة كنت جيت صغيرة، كيعجبني كنجمع كوكياجات. وحده الاخرى كنموت على هاد الحجر هنايا، زوين بزاف. توحشتو. انا ساكنة في الغزوة، انا دابا في ايطاليا. مرحبا بختي بشرى روما، هاني كنقربكم من البلاد، كنتقاسم معكم كل لحظات اللي كندوز في اي بلاصة زوينة كنمشي لها، الا وكنبغي نوريكم حتى نتوما تكونوا معايا وتقاسم معكم هاد اللحظات. انا كيعجبني هنا سيدي كاوكي كما قلت لكم، كيكون فيه حجرات زوينين، وانا من عشاق البحر والحجر والطبيعة. نشوفكم واحد شوية. انا محسن بارك الله فيك اخويا، الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة اخويا محسن. مرحبا اختي بشرى، مرحبا، وتحياتي للناس ديال ايطاليا، تحياتي للجاليه المغربية المقيمه بايطاليا. انا كنهضر معكم وكنجمع الكوكياجات، كيعجبني ال coquillage. نحاول نقرا. ربيع، بغينا العباسية الجزء الثاني، ما كرهناش، علاش لا، ولكن اخويا ماشي انا هي المخرجة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحية، منظر جميل روعه. مرحبا خويا حسن، مرحبا، تبارك الله عليك اخويا حتى نتايا. عبدو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بالصحة والراحة على اختك اخويا نور الدين، بارك الله فيك. أفيق اخوكم ان شاء الله نجي لمراكش ونمشيو عنده ناكلو. وتحياتي لل admin بهجوه ونفتخر. لا توفني ما عرفتش خويا توفيق، مرحبا خويا. جي عندي ايطاليا، مرحبا بك، كتعجبيني، بارك الله فيك اختي بشرى، ترحب بك الجنة ونعيمه يا ربي ان شاء الله في هذا النهار. لا يخدك حبيبه، شكرا بزاف بزاف. وتا انت اللي جيتي مراكش مرحبا بك، بالنسبة راه عندك اختك في مراكش، مرحبا بك على راسي وعيني. محمد بالصحة، الله يعطيك الصحة، بارك الله فيك. عبدو الرحيم، شكرا، بارك الله فيك اخويا. شكرا على السجيه مسكينه، امي سجيه باقا هي دايو معاها، وراه باقي كتسنى الناس اللي يوقفوا معاها واللي يتعاونوا معاها. admin مجد النزدل على اختك حسن بارك الله فيك، شكرا شكرا. بالصحة تفجوج لا يخطيك، بارك الله فيك. سعيد بن سعيد، السلام، ça va الحمد لله، بارك الله فيك اخويا. واو الجو على طبيعة احمد، اكيد اكيد كيف ما كنقول لكم، راه ديما تنقول لكم راه بلادنا راه غزاله، بلادنا راه فنه، يكفي انكم خرجوا شوفوا البلاد، شوفوا الطبيعة، شوفوا داكشي اللي خلق الناس دار، وداكشي اللي في جهتي راني كنتقاسم معكم اي بلاصة مشيت لها. يا ليختك اخويا احمد، بارك الله فيك. مهدي، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. بدري راشد، احسن فنانة، انتم احسن احباب ديالي اللي كنبغيكم وكنموت عليكم. اللي يخطيكم عليا، اللي يخطيكم عليا. الله يكبر بكم. البحرين سيدي كوكي، سيدي كوكي بيقولوا لا ما يقولوش، ما عندهم ما يقولوا. نحط كوكياجاتي. تليفوني مرحبا بك فاس، بارك الله فيك، الله يخطيك، منظر جميل جدا. اين يوجد هذا الشاطئ؟ هذا الشاطئ كيتسمى سيدي كوكي. جيتي من صويره غادي تدوز ليه، جيتي من اكادير غادي تدوز ليه. كوكي نتمناو ان شاء الله اخويا ياسين، ان شاء الله حنا عند الله. مصطفى خويا الله ينور ايامك، الله يخطيك، بارك الله فيك، الله يعز بكم. واش غادا حفيانه في رجلك؟ غادي حفيانه. واش على كاين شي واحد غادي يجي للبحر ويتمشى بصندالته؟ راه خاصك تدخل البحر وتقيس الماء بلاتي لا نهزك سروالي. السلام، كيف حالك؟ انت بخير؟ الحمد لله، بارك الله فيك اخويا كمال بوزاوي. تحية الاستاذة ماجدة، معك عبد الرحمن فنان تشكيلي من مراكش. تحياتي لك اخويا، مرحبا بك على راسي وعينيا. عزيزه، انا عزيزه مقيمة بالمانيا، كنموت عليك، الله يخطيك، بارك الله فيك اختي عزيزه. واتساب mais je sais pas c'est quoi ça. انت اصلا طبيعية تتعجبك الطبيعه. طبيعيه، راه ديما تنقول لكم نحن من الارض واليها. راه اللي بغى يتغروا الدنيا، الله يهدي ما خلق وصافي. كبير كبير، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. احسن حاجة ممكن تكون فنانة الفنان هي التواضع، هذا سبب كافي لكسب محبة الجمهور. خويا ربيع، شكرا بزاف، هذا يعني كلام زوين من عندك ورائع وشرف ليا خويا، بارك الله فيك. Hola hola، ويلي جمالية البحر باز هكا. انا نحاول نبان عندكم. مدريدي رشيد مدري علاش اخويا نلبس صباطي؟ واش الناس جاية للبحر باش لا انا جاية لهنا باش نلبس صباطي؟ ياي، شوفوا شوفوا اش لقيت، شوفوا اش لقيت. هاد القليب كان هديه لكم كاملين، هاد القليب كان هديه لكم كاملين. كبير كبير، واحد dédicace الفدوى عافاك. تحياتي لاختي فدوى من عند كبير كبير، تحية كبيرة من عند كبير كبير الاخت فدوى. ياسين رجلك، بارك الله فيك اخويا، الله يكبر بك. قليب اللي لقيت كان هديه لكم كاملين sans exception للجميع، كاع هادو اللي كيبغيوني كنقول لكم كنحبكم. شوفوا الحجرة اللي لقيت وهذه كنهديها لكم كاملين. Hop، طاحت ولكن جبتها. يا خطيكم ليا، يا خطيكم ليا. تهامي مرحبا خويا. جواد السلام عليكم، فين؟ بخير الحمد لله خويا، بارك الله فيك. الله يخطيك، سول فيك الخير والربح، الله يخطيك. حسن الشملي الشرقي، بارك الله فيك. الشفاء ان شاء الله مسدية يا ربي، امين. دعواتكم لها، دعواتكم لها يا سيدي ربي، دعواتكم كاملين لامي السعديه. مصطفى حيت انتي قلبك بال على اختك اخويا مصطفى، بارك الله فيك. والله اللي مطلع، والله اللي مطلع هذا like، هذا like البحر اكيد والله اش لقيتها سبحان الله العظيم. غادي نحتفظ بها باش نتفكر هذا النهار هذا. انتي فين دابا؟ انا في سيدي كوكي، la plage ديال سيدي كوكي. انا جاي ليا البحر غادي يفزق ليا حوايجي. تشاو نور الدين، تشاو اجاو تشاو. جيت دابا نعطيكم سيدي كوكي. واش الممثلة عرفتو هنا كاين نصارى بزاف، واش كيبان؟ جدة والله الا كنحبك بزاف، احسن ممثلة، بارك الله فيك اخويا كبير كبير، الله يعز بيك، لا يخطيك. شكرا لكم بزاف ولا لا يخطيكم عليا. اوف سمح لي حوايجي، صافي بزقوا لي حوايجي، كنموت على البحر والله. لا يخطيكم عليا كاملين. احلى فنانة وممثله، بارك الله فيك اخويا محمد. محمد بارك الله فيك اخويا، لا يخطيك، الله يكبر بك. شكرا لكم بزاف. واش انت في المغرب؟ في المغرب. واش كتبان لكم مالاكا؟ في كيبان لكم؟ هنا المغرب، نحن في المغرب في شاطئ سيدي كوكي. عزيزي اللي يختكم عليا. ما تفرطتيش في داك القليب؟ لا لا، واش شاده في يديا، ما نقدرش نفرط فيه. ها هو، ما نقدرش نفرط فيه. تحية ليك من مراكش الاحلى فنانة احمد. بارك الله فيك اخويا عماد، مساء النور. عماد مراد، مساء النور، الله يسهل عليك يا ربي، امين. امين اخويا جواد، بارك الله فيك. ياك اخويا تقولي لا اختي نجبدك. لا لا، ما تخافش، كنعرف نعوم، لكن ما كيعجبنيش نعوم في البحر. ايوب سلام، ça va، بارك الله فيك، الله يخطيك. صغير مشكل هي اجل صغير تيتيز، بارك الله فيك، شكرا. اجل صغير والله، بارك الله فيك، شكرا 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 شكرا. ديما تنقول لكم راه بلادنا زوينة، وديما مغرب، ديما مغرب، ديما مغرب. الله يسهل عليك احسن الناس، بارك الله فيك اخويا جواد، الله يسر لك انت ما صعب اخويا، شكرا بزاف على الدعوات. عماد مراد، اخبارك ايه؟ الحمد لله، بارك الله فيك، شكرا لكم شكرا لكم. بصحتك وراحتك يا اختك اخويا رشيد، بارك الله فيك رشيد كار، شكرا بزاف. توفيق الكاروتي، مساء الخير، مساء النور، مساء الورد، مساء الياسمين. محمد مصطفى، الحمد لله، بارك الله فيك. اي محمد اي، شكرا، بارك الله فيك. الصويره راه منورة بصحابها وماليها، لا يخطيكم عليا. مجدوش عقلتي عليا في الاستاذ مع الاستاذ عبد الله فركوس. اسمح لي خويا والله ما عقلتش. لا ما كاينش البرد، ما كاينش البرد ادمين. عماد مراد، انا من مصر، مرحبا بالناس ديال مصر، تحية للناس ديال مصر، انت زوينة، بارك الله فيك اخويا. واش جاي شي فيلم في رمضان؟ اكيد ان شاء الله. بارك الله فيك عزيزه، شنو تعاودي؟ بارك الله فيك، الله لا يخطيك، الحمد لله، بارك الله فيكم كلنا. السلام عليكم نعيمه من الصويره الزين، تحياتي لاختي نعيمه، مرحبا بك اختي معنا. توفيق، تحية متبادلة خويا عبد الحق. اش من مدينة اختي هادي؟ هادي هذا la plage ديال سيدي كوكي، مدينة بين مدينة الصويره وطريق اكادير، منين ما جيتي غتقدر دوز ليه. لا يخطيكم، لا يخطيكم، مجده ومجده وبيقولوا لا يخطيكم. الحب، بارك الله فيك اخويا. صغير كبير كبير، مرحبا عندنا في امسوان، اكيد غادي نجي لامسوان، ولانه اللي شفتوا ال live اللي درت البارح مع صاحبتي، درت معاها بلي اصلا غادي نمشيو لامسوان انا وياها ان شاء الله عما قريب، غير تتاح لي الفرصة وغادي نمشي. شوفوا البحر جا ثاني بزاف. تحياتي للفنانه ديالها، بارك الله فيك اخويا، تحية متبادلة اخويا كمال، بارك الله فيك، بارك الله فيكم. فرحت ورجات واش هاد الجمال، بارك الله فيك. تحية يحيى، نتمنى تكوني في احسن الاحوال. تحياتي للناس ديال الرشيديه. محمد، بصحتك، منورة منورة بوجودكم اخويا، لا يخطيكم عليا والله يعز بكم ويخليكم ليا يا ربي في هذا النهار. عزيزه، اسمي من المانيا، تحياتي اختي عزيزه، وتحياتي للناس ديال المانيا، تحياتي للناس ديال المانيا كلهم والجاليه المغربية المقيمه بالمانيا. سلام، انا من لبنان، تحياتي للناس ديال لبنان. بهجة ادم، تحياتي للناس ديال لبنان. عبد الله، ça va، الحمد لله، بارك الله فيك، بارك الله فيك اخويا حسين. لارا هولا هولا، عزيز، اسمي ضروري تقولي لي، ضروري تقوليها، ما عرفتينيش. تحياتي لاختي عزيزه، تحياتي لاختي عزيزه. امال اختي سنية، انا هكا فرحانة بهم، ربي اللي خلقني هكذا وانا فرحانة بها وحمد الله وشكرا وشكرا، لان ربي ما كيعطيك واحد الصورة الا كتكون احسن حاجة، حيت الله اللي كيرسمنا ماشي شي الشتاء. شي تحية لحنان وكوثر بنات اختي، تحياتي لحنان وكوثر بنات خت ادمي جوا وانا افتخر. الله. كبر بك، الله يخطيك، بارك الله فيك، ربي يحفظك لاله مجدة. التواضع والحنكه في جميع الادوار. بارك الله فيك اخويا يحيى، شكرا بزاف. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله خويا يونس، لا يخطيك. الناس الدراري اللي دازوا وشافوني وهما راجعين، الحمد لله، بارك الله فيك، ça va بخير الحمد لله. تلقى live. السلام عليكم، بارك الله فيك، ça va كلشي بخير الحمد لله، بارك الله فيك. ها هو ال live، ها راه في ال live دابا ها. سيدي كاوكي، مرحبا بكم. لقيتو في ال live، يلا قول لهم اش بغيت تقول لهم. مرحبا بكم، جيو نركبوا ال quad عيودان ليبيتو، مرحبا. ليموني كنقول لهم منطقة راه زوينه، خص الناس يجيو يتفرجوا ويجيو ويشوفوا. جا مرحبا بكم، ها ليموني راه كاين في سيدي كاوكي، كاين كلشي، كاين plage sauvage magnifique، la grotte، المهم تجيو وتشوفوا. مرحبا بكم، قول لهم سميه وكل شيء ولا اللي بغيت تقول. انا راه قلت لهم ليموني وسميت، يلا مرحبا. يلا مرحبا بكم، الله يخطيك، بارك الله فيك. ناس الجود والكرم، شفتوا كنقول لكم راه مغربنا راه زوين، راه خاصكم غير تجيو دوروا شوفوا بلادكم، شوفوا الناس الترحاب كيفاش كيرحبوا، كيفاش فرحانين انهم شافوا. الله يخطيكم عليا والله، بصحتك، بارك الله فيك، مرحبا بك في اكادير. تحياتي للناس ديال اكادير، الله يخطيكم عليا كاملين. جي جي اخويا جي، مرحبا بك. مصطفى بصحتك، الله يعطيك الصحة خويا، الله يخطيك. مجدة في ارفود ان شاء الله، ان شاء الله، pourquoi pas، الله يخطيك. مساء الخير، منورين بزاف بزاف، بارك الله فيك. بركات هاني بركات، بارك الله فيك اخويا، منورين بوجودكم وبحضوركم معايا في حياتي، الله يخطيكم عليا. مساء الخير، الله يخطيكم، الله يخطيكم. حاولوا تمشاو واحد شوية، ما كيعجبني البحر. اللي كيعجبني فيك هو التواضع، راه من تواضع لله رفعه. راه غير اللي كنت ديما كنقول لكم، راه غير اللي بغى يحماق وصافي، هما راه الانسان خصو يتواضع، حيت كلنا كما بغينا نكونوا، كما بغينا نكونوا، كيف ما بغات تكون القيمة ديالك في هذه الدنيا، راه ما عندك والو، ما عندك حتى قيمة تحت الله سبحانه وتعالى، لانه تحت الله حنا كلنا سواسية، كلنا ولاد 9 شهور وكلنا عايشين تحت الله، يعني قد هكا. غير اللي بغى يتنفخ يطلع للسما يسحب لي راسو راه هو ما عطا شنو. شوف غير ملي كتوقف كتكون انت كتحس براسك بشي حاجة، وقف غير حدا الدار، غير الدار اللي ساكن فيها وقف حداها وشوف قداش كتبان لك. سير وقف غير حدا الجبل وشوف الجبل قداش شنو هو وانت قداش كتبان حشرة قد هكذا. غير اللي بيبدا كيتنفخ وكيحسب راسو ما عرفت شنو. تحياتي لك من الفقيه بن صالح، تحياتي الناس ديال الفقيه بن صالح، تحياتي الناس ديال الجزائر، امازيغي اكيد امازيغيه، ربي يخليك، بارك الله فيك، لا يخطيك. مهند مرحبا خويا، بارك الله فيك. تمت واكيد اكيد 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 لا يخطيكم عليا كاملين، مرحبا، لا يخطيكم. سلام مجده. وعليكم السلام ورحمة الله خويا عبد اللطيف، ما شاء الله، بارك الله فيك، لا يخطيكم. ممثلة الا بغى الله خويا، هادشي اللي عطا الله، انا ممثلة وهذيك هي خدمتي. تحياتي اختي الكريمة من الفقيه بن صالح، تحياتي للناس ديال الفقيه بن صالح، تحياتي للناس ديال الفقيه بن صالح. يا زياد بارك الله فيك اخويا. واش كاين شي جديد اختي؟ اكيد ان شاء الله قريب. ناس بني ملال نسيتيهم، تحياتي للناس ديال بني ملال، تحية كبيرة للناس ديال بني ملال. انا من القصر الكبير، انت هنا بلاصة مراكش حنايا، ولكن دابا انا كاينه في صويره، في نواحي بالضبط سيدي كوكب. سلام اختي، تحية من مدينة بن قرير، تحياتي للناس ديال بن قرير، تحياتي للناس ديال الشماعيه. لاباس الحمد لله، بارك الله فيكم، الله يخطيكم. زينة البلاد، الله يخطيكم، الزين راه بوجودكم في عينكم وفي قلوبكم يا سيدي ربي، والزين لا زين الفعل. مرحبا بك في الجزائر، بارك الله فيكم والنعم، انتم مرحبا بكم في المغرب. سلام اختي، جا معاك البحر، جا معايا لبستو، الله يخطيك، بارك الله فيك، شكرا على كل حال. زوينة في بني ملال. تزورينا في ملال اكيد ان شاء الله. انا خايفة انا يطيح لي هذا. فين جا هذا البحر؟ هذا البحر اخوان هنا سيدي كاوكي. قلت لكم من جهة، الا جيتي من جهة الصويره غتلقاه، ولا جيتي من جهة اكادير غادي تلقاه. هو شاطئ سيدي كاوكي معروف، هنا ما كيجيوش ليه المغاربة بزاف حيت ما عارفينوش بزاف ديال الناس، ولكن الغريب في الامر انك كتلقى النصارى بزاف، كاينين بزاف وكيجيو كيديروا ال surf. هنا كاينين العودان، كاين ال quad، كاين بزاف، يعني بزاف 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 ما دير هنايا. سلام اختي ماجده. وعليكم السلام ورحمة الله خويا ياسين بوشعيب، مساء الخير، تحياتي للناس ديال تماره. شوفوا واش كتعرفي تعومي ياك اخويا؟ لا شكرا بارك الله فيك، توحشناك الزين، بارك الله فيك، توحشك الخير والربح. تحياتي للناس ديال تاونات، تحياتي للناس ديال تاونات. رب امين مسعود نعم الممثله، ربي يحفظك ويسعدك ويوفقك يا ربي، اللهم امين يا سيدي ربي في هذا النهار. فانتم الله يسهل عليكم والله يستر لكم ما صعب ويكمل لكم كل ما نويتو بخاطركم يا سيدي ربي، لا يخطيكم. السلام عليكم من شفشاون، مرحبا بك عندنا في شفشاون، هي ان شاء الله قريب نقدر نمشي الا بغى الله. وتحياتي للناس ديال شفشاون والناس ديال الشمال كاملين، مرحبا بك سلا. تحياتي للناس ديال سلا، تحية للناس ديال سلا. عبد اللطيف من سلا، تحية لك اخويا. دريس، تحياتي للناس ديال حد السوالم، دريس خالص. لا اله الا الله. معاك شي دور، مرحبا مرحبا. كنتي مجوجه؟ لا خويا راكبه بوحدي. انا كيعجبني نخرج نمشي نجيب هادو، راه قلبي كيبغي يتفرقع، كنكره هذيك المدينة والكلاكسونات والصداع والمشاكل ديال المدينة كيضرني في راسي. راكم الا شفتوا راه بزاف كنهرب للجبل، كل مرة كنمشي لبلاصه، mais هاد المرة عشقت نشم الهواء ديال البحر ونجي نرتاح واحد شي شوية. اللي يخطيكم كيس اكيد شوية شوية ماشي بزاف. اللي يخطيكم. السلام اختي. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سادات كنحاول نوريكم زعما كاين شوية البحر باش مابقاش نوريكم وجهي بزاف. ويلي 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 استغفر الله العظيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شفتوا صافي. تحياتي من قرية بار محمد، تحياتي للناس ديال قرية بار محمد. شفت في الشمس وبقى كيبان لي والو حتى commentaire. نجي نحاول ما تنيش الشمس بقى كيبان لي والو. نجي عندك. مرحبا اختي، شحال في عمرك؟ علاش علاش اخويا اش بغيتي في عمري؟ واش كاين شي مسلسلات اختي؟ قريب ان شاء الله نتمناو، حنا كلنا عند الله سبحانه وتعالى، شنو كنتمناو الخير باش نلقاو الخير. سلام صافي، لاباس عليك؟ بارك الله فيك، لاباس الحمد لله. لا يخطيك، لا يخطيكم عليا، لا يخطيكم عليا، راك ديما منورة. الله ينور ايامكم ويحلي كلامكم ويعلي مقامكم يا ربي في هذا النهار. لا يخطيكم عليا حتى نتوما، راه ديما تنقول لكم راه بكم باش كنفرح، وكنفرح بزاف بزاف لانكم ديما معايا وانتم اللي كتشجعوني، وبكم كنتقوى من بعد جهد الله سبحانه وتعالى. شي تحية جنان كوثر، تحية لجنان وكوثر من عند ادمين بجاوة ونفتخر من هنا سيدي كوكي. كتقول لكم ماجدة ازنك، تحية لكم. شي وحدين كيستاهلوا انك دير لهم بحال هكذا. voilà فين هاد البلاصة اختي؟ هادي منطقة سيدي كوكي في نواحي ديال الصويره ولا اكادير، يعني بحال بحال، حيت هاد الطريق اللي من هنايا كتجيب من اكادير، والطريق اللي من هادشي كتجيب من الصويره، هي جات في الوسط. مساء النور، مساء الورد والياسمين. سوداني اسمر، بارك الله فيكم. لا يخطيكم، لا يخطيكم. اجي انت، اجي هاد الناس هادو وحق الله. ما جاكش البرد؟ لا لا، ما بردش الحال. هما الناس كاع كاينين كيعوموا هنايا، كاين انا ما نقدرش نعوم. سلام، جي في بلادنا ومرحبا بيا عندكم. لا يخطيكم. واش انتي رجاويه ولا وداديه؟ علاش هذا السؤال؟ راه كلنا مغاربه، كلنا مغاربه. انا رجاويه ووداديه وكوكبيه ومغربيه. سوداني اسمر. السلام عليكم، انا الممثلة ديالنا. خاصك ديرنا شي فيلم. اكيد، راني قلت لكم راه صورنا فيلم ديال ال week-end، غيدوز ان شاء الله على القناة الثانيه، ومن بعد مفاجاة اخرى ما بغيتش نقولها لكم دابا. لا يخطيكم عليا، لا يخطيكم عليا. تحية اخويه من اكادير. اختي العزيزه، بارك الله فيكم، لا يخطيكم كاملين. تحية المغاربة كاملين فين ما كانوا، فين ما كانوا. كنبغي نقول لكم راني كنبغيكم وكنحماق عليكم. شكرا من مدينة مراكش محسن، تحياتي لمحسن من مدينة مراكش. آي. تحياتي للناس ديال الرباط. راكي منوره. رشيد بارك الله فيك، الله ينور ايامك اخويا، الله يخطيك. سلمت عليك الوالدة حكيمه، تحياتي لاختي حكيمة حمزه، سلم لي على الوالدة بزاف بزاف وبلغ لها سلامي، والله يحفظها ويخليها لك يا سيدي ربي ويطول لك في عمرها. ça va عليك، فين غبرتي؟ استاذ دونيت، انا مع الحياه. ربي يفرحك ويسعدك من افران يا ربي، امين اخويا. لا يخطيك انت، الله يفرحك ويوصل لك داكشي اللي كتمنى يا ربي. راه انا من سويره، وتحياتي لك، تحياتي لك، تحية من مراكش، تحية لكم كاملين الاخوان. الله ينورك اختي متواضعه، الله يكبر بك، الله يخطيك. راه كلنا كما قلت لكم راه كلنا تحت الله سبحانه وتعالى. كيف دايرة؟ لاباس عليك؟ فين غبرتي علينا؟ معك محمد من المانيا. امتى غادي ديرينا شي فيلم؟ مرحبا، قريبا ان شاء الله خويا. تحياتي للناس ديال المانيا، تحياتي لك اخويا محمد والناس المانيا كلهم والمغاربة كاملين اللي كاينين في المانيا. ممكن شي abonné؟ واخا، مرحبا خويا، اللي يخطيك. صيفطي غير ليا في ال privé وانا ندخل ندير abonné على راسي وعينيا. السلام عليكم، تحياتي، مرحبا بك في اكادير. تحياتي للناس ديال اكادير، تحياتي للناس قنيطره، ابراهيم وناس قنيطره، تحياتي للناس ديال الناظور. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مجيد، مرحبا بك في وهران. خاوه خاوه، اكيد ديما خاوه خاوه. مرحبا بكم نتوما في المغرب. شوفوا هما الناس، الله يحفظك ونصرك اختي، بارك الله فيكم، الله يخطيكم. محمد ولا من اي تعويضات غير تحياتي للناس ديال تنغير. يونس بن محمديه، تحياتي للناس ديال المحمدية كلهما. شكرا جزيلا لك، شكرا لكم حتى نتوما كلكم كلكم كلكم. voilà، شكرا. سامحيني. مرحبا خويا محسن، على راسي وعيني، علاش لا. تحياتي من حد السوالم، تحياتي للناس ديال حد السوالم. معاك ياسين من بلجيكا، تحياتي للناس ديال بلجيكا. سطات بن احمد، كي دايرة مع التمثيل؟ الحمد لله حنا غاديين، الحمد لله وشكروه على كل حال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. فاستوحشاتك ب بارك الله فيك. تحياتي للناس ديال فاس كلهم، بالصحة والسلامة، بالغ سلامي للعائلة. لا يخطيك سيدي عمر، بارك الله فيك. تحية ليك كبيرة من هنايا، تبارك الله عليك، الله يكبر بكم الاخوان كلكم كلكم كلكم، لا يخطيكم عليا. تحياتي من الحسيمه، تحياتي للناس ديال الحسيمه. انا مراكش، شكريني عماد، تحياتي لك اخويا عماد العواد من الناس ديال مراكش، شكريني، انا كنشكرك من هنايا. تحياتي لكم كاملين. يونس لا يخطيكم. so الاخوان، ما بقى لي الا نقول لكم طلعوا في راسكم الاخوان، كنبغيكم، كنموت عليكم، وكنهديكم هذا القليب اللي لقيتو انايا واحد شوية هذا، وانا معكم كنهضر معكم، كنبغي نقول لكم قليب قليب. كنموت عليكم، كنحماق عليكم، كنتسطى عليكم. تهلاو ليا في راسكم، وكيف العادة قبل ما نقطع، قليبات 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 قليبات، like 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 like، راكم حافظين le code. قليبات. كنبغيكم، كنحماق عليكم، تهلاو ليا في راسكم.